الإرهابيين جايين. اجوا الإرهابيين. اجوا الإرهابيين. اجوا الإرهابيين. اجوا الإرهابيين. اجوا الإرهابيين. دكتور طارق، يا دكتور طارق، دكتور طارق. شو في يا علي؟ وصلتكم الإشارة؟ ايه نعم وصلتنا. الإرهابيين بطريقهم للضيعة. شو؟ شو بدنا نعمل بالمرة؟ حالتها كتير صعبة يا دكتور. ما بقي معنا وقت، ديالا خبية بغرفة المعاينة، أصلاً رح تصحى بعد شوي. ماشي، مثل ما بدك دكتور. يلا بسرعة. يلا يا جماعة. يلا يا جماعة، يلا يلا فوتوا. فوتوا فوتوا، يلا. يلا خفوها شوي. سريع سريع. يلا يلا يلا. تحركوا يا جماعة، تحركوا. يلا يا جماعة، يلا بسرعة شوي، يلا فوتوا. بسرعة يا جماعة. يلا بسرعة شوي. فوتوا لجوا كلكم، يلا. يلا يا شباب، يلا. يلا يا جماعة. إن شاء الله ما صار لك شيء سناء. لا لا. يلا يلا سريع. يلا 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 يا جماعة، يلا يا جماعة استعجلوا شوي. يلا بسرعة شوي. يلا يلا بسرعة، يلا فوتوا لجوا بسرعة. فوتوا لجوا. خفوها شوي يا جماعة. يلا يا نسوان. يلا يا جماعة، يلا. لا ايه ايه لك شو ماكول. هات ايدك. شو صار؟ يلا لجوا، لجوا. يلا بسرعة. يلا يا جماعة، تخربوا بسرعة. يلا يلا يا جماعة، يلا. يلا بسرعة شوي. فوتوا لجوا. ديالا، ديالا خدي وزعي هدول على الناس بسرعة شوي. يلا يلا. خلي الناس يقوموا. حاضر خالتي، يلا خفي. يلا يلا. قوام يا جماعة، خفوها شوي بسرعة، يلا. يلا تخبوا، يلا تخبوا، خلصوا. يلا يلا. يلا بسرعة، يلا يلا، فتشوا كل البيوت. لا. ما في حدا بالبيوت معلم. شو معنات هالحكي هاد؟ ما في حدا من أهل الضيعة أبداً. ايوه، وين بدهم يختفوا يعني؟ ها؟ ليكونوا عم بيلعبوا علينا. اسمعوني كلكم، انتبهوا، بدي تنتشروا بالضيعة كلها، يلا. يلا بسرعة، انتشروا. يلا لشوف. يلا تحركوا. سحر خليكي معي، بسرعة. يلا امشوا وراي. ديروا بالكم. عمي حميد انت خليك واقف ورا، خليك باخر صف، ظبط سلاحك منيح، خلي نيشانك ظابط. ليش ما معك سلاح؟ خذ سلاحي. دلو.